علاش اللحم واغيو غالي بزاف؟ واحد ال rose بحال الرخام كدوب بحال الزبده. اللحم الياباني واغيو كيتعتبر الاحسن في العالم. ستيك صغير كيوصل حتى 1000 درهم. كان هذا اللحم مشهور، فهاد الشيء بفضل الجودة ديال الابقار اللي كيجي منهم. يقولوا ان تما الابقار كيديروا لهم المساج، كيسمعوا الموسيقى الكلاسيكية وكيشربوهم حتى البيره، ولكن في الواقع هما كينقصوا لهم من stress وكينقصوا من الحركة ديالهم باش ما يكونش فيهم les muscles بزاف، زائد ان la race ديالهم pure. اليابان كانت لمدة سنوات طويلة بوذيه، اذا كانوا نباتيين ما كياكلوش اللحم. هادشي علاش الابقار ما كانوش كيتذبحوا وحافظوا على la race ديالهم لانهم ما تخلطوش مع ابقار وحدين اخرين. اليابان كيمنع التصدير ديال هذا اللحم او هاد الابقار، ولكن ممكن تلقاهم في العالم خارج اليابان، لان كانوا في التسعينات اليابان باع ابقار يعني للتربية من هاد الواغيو.